بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله وبالله أعوذ بالله وقدرته من شر ما فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله وبالله أعوذ بالله وقدرته من شر ما فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله وبالله أعوذ بالله وقدرته من شر ما فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله وبالله أعوذ بالله وقدرته من شر ما فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة
ومن كل عين لامة لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله وبالله أعوذ بالله وقدرته من شر ما فيها